قلنا رانا في الخضرية، قعدوا معايا تشوف. هذا الطريق شوية محفرة، يعني الواحد هنايا يبقى يحرز روحه. محفرة بزاف جماعة، هاد الأخضرية البويرة قول زادت تحفرت من البرج بوعريري وروح، راها محفرة بزاف. ديروا حسابكم جماعة. انا راني نتبع في طاكسي كيما راكم تشوفوا، نتبع في طاكسي. الحفاري راهم بزاف. قعدوا معايا تشوفوا انفاق البويرة الأخضرية، 3 أنفاق. طريق الجباحية، بقوا معايا تمتعوا بالطريق. منا راهم يخدموا في هاد الكونطرات، راهم يخدموا فيه. هذا النفق رقم 1، هذا هو. أنا جاي من سطيف، نفق رقم 1 من سطيف. راكم تشوفوا هذا النفق طويل، هذا الأطول فيهم. روح خويا روح، ما تلصقش فيه. المناظر منا، شوفوا جماعة تمتعوا بالطريق جماعة. صح كيما قلت لكم شغل زير الفولا تاعك صحيح. وفران موتير من تهويدات ديما، فران موتير طلق راعك من الاكسيلاتير، ما تفرينيش بزاف، اي حاجه خفيفه، ابير خفيف كاع
الكونترات كاين هاد الارصفه هادو راهم يعاودو وين يتلاقوا الكونترا مع خوتها. معايا تشوفوا لنا فقتين. ناعس روحك صاي صحاب ديباناجاهم بزاف. الله يحفظ كاع الأمة الجزائرية كاع السائقين. ناعس روحك. خرجت برا في البيت. سمعت كيما هاك. ما سمعت هالقرب. ثاني ما طاحت لنا حاجة. حاجة طاحت شوية منا ومش عارف. هنا رانا في البويرة الأخضرية. هذه الأخضرية اللي راح جاية. يبقولنا 2 تينال هذوك اللي نفوتوهم.